وعنوان على الدين، على الإسلام العظيم، وميراث الأجداد، مسؤولية الأخبار، أرض الأنبياء، مهبط الرسالة، أرض فلسطين أرض مباركة، ومما يدل على فضائل بيت المقدس أنها قبلة المسلمين الأولى، وثاني مسجد وضع على الأرض. لماذا كانت ليلة الإسراء من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى؟ لماذا لم يكن المعراج من المسجد الحرام إلى السماوات العلى؟ لأن الله عز وجل أراد أن يعلمنا أن المسجد الأقصى لا ينفصل أبدا عن المسجد الحرام، فإن الاعتداء على المسجد الأقصى واعتداء على المسجد الحرام، واعتداء على المسجد النبوي، واعتداء على كرامة المسلمين، واعتداء على شريعة رب العالمين. إلى متى؟ إلى متى هذا الصمت العربي الإسلامي؟ فاليهود يريدون هدم المسجد الأقصى من منطلق عقيدة فاسدة، فلا بد لأمة الإسلام أن تنطلق من عقيدة صحيحة، وأن تستيقظ من سباتها، وأن تنفض عن نفسها غبار الوهم، وأن تنظر حولها لترى ماذا يحدث في العالم كله، ونحن مشتتون مفرقون، رغم أن الروابط كثيرة والذي يجمعنا كثير. يجمعنا دين واحد، تجمعنا قبلة واحدة، يجمعنا إله واحد، يجمعنا نبي واحد. كل هذا ينبغي أن يوحد بيننا، وأن يؤلف بين قلوبنا، ووحدة هذه الأمة فريضة نادى بها ربنا سبحانه وتعالى حين قال: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. الواجب أن نتمسك بكتاب الله لينصرنا على اليهود الذين تجمعوا من مشارق الأرض ومغاربها لاحتلال الأقصى. هم أعداء الله من خلقه، فهم الذين قالوا يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، وهم الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. هم أعداء البشرية كلها، فقد حكم الله عليهم
تركه يكمل يا شيخ، تركه تركه. والله لا يحب المسلمين. أين علماء الأمة؟ أين شيوخها؟ أين شبابها؟ أين رجالها؟ أين المسلمون؟ ألم تسمعوا يا شعوب العالم الإسلامي وقادته في التاريخ يوم أن حاول أحد الروم الاعتداء على عرض امرأة مسلمة فصرخت مستنجدة تعال يا لا لا يا سلام، اقعد ومعتصمة إن أمهاتنا وأخواتنا يستصرخن بصوت مقهور وإسلاما وإسلاما. إن فلسطين أمانة في أعناقكم، وواجب المسلمين جميعا أن يهبوا لتخليصها من هذا اللقيط الممسوس الكيان الصهيوني. الله أكبر ولله الحمد. وإذا وقفتم يا شعوب العالم الإسلامي متفرجين كموقفكم هذا، فلسوف يأتي الوقت الذي ستقولون فيه كما قال القائل: أكلت يوم أكل الثور الأبيض. طبقوا قول الله سبحانه وتعالى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين.